الفيديو اللي انتظرتوه بشكل اللي كبير في لي ميساج لي كومونتير على لا سيري اس جديده ديال سامسونج. مي راه نقول لكم راه ماشي بوحدكم، راه حتى انا كنت باغي وقتاش نتيستيهم بالاخص في البدايه من يلاه تلونساو. باش نعوض لكم هذا الشيء اليوم غندويو على الاس 21 الترا، الوحش الكبير ديال سامسونج. نعطيكم اهم حوايج اللي خاصكم تعرفوا على الهاتف. في نفس الوقت باش نعوضوا هذا الشيء جبت لكم حتى لي سيري الاخرين ديالهم اللي غنمرهم لكم في هذا الفيديو، وحتى واحد الجادجيت اللي يقدر يحول لكم الاس 21 الترا لهاتف نوت. نوت. هادشي غندويو عليه اليوم في هذا الفيديو. راكم عارفين الفيديو ديال سامسونج، شوفوا شي تفاعل اللي خاطر من عندكم مجان، نوصلوا اكبر عدد ممكن، بارطاجيوه مع صحابكم باش حتى نتموتيفا وقت ما خرج اي جديد ديال سامسونج نحاولوا نجيبوا لكم فلاشين، وبالاخص في الوقيته اللي كيتلونسا فيها. ما نطولوش دابا، يلا نبداو بالانبوكسينغ ديال اس 21 الترا فانتوم سيلفر. كيف ما لاحظتوا هذا هو البوكوس ديالنا اللي هو الوحش الجديد ديال سامسونج الاس 21 الترا، وكيف ما قلت لكم هذا اللون الكري سماوه الفانتوم سيلفر. قلت لكم في هذا الفيديو هو صراحه وحش، ولكن هما راه وحوش كاملين جداد ديال سامسونج، عباره عن دي بيجو ديال لا مارك، حيت راه فريمون الفلاج شيب، يعني الاوت غام ديال الاوت غام. هذا اللي شفتو هو سيلفر، هذا الفانتوم بلاك. صراحه دي كولور واعرين. قولوا لي دابا في لي كومونتير في البدايه ديال الفيديو اين كولور تفضلوا، واش البلاك ولا السيلفر. هذا كاين الاس 21 اللي صراحه فيه واحد الشده اللي كومباكت قد اليد، واللون هذا اللون اللي كلاس ابيض. وكيتبعوا الناس اللي كيبغيو لا فيرسون اللي كبر واللي هو الاس 21 بلس، اللون ديالو هذا فيولي. بما اننا في لاغام ديال الفلاج شيب ديال سامسونج، فعرفوا انا التليفون نساو شي حاجه سميتها بريميوم، يعني عندكم غتاخذوا هاتف اللي نيفو طالع، لا من ناحيه ديال الجناب ديال لي فريم ديال الهاتف اللي مصاوبين بالالومنيوم، وحتى البلاصه فين كاينين الكاميرات كيف ما كتلاحظوا. وهذا احسن نقطه بالنسبه لي شخصيا، وهو اللون ديال الهاتف اللي داروه مات، وهذه هي الطوب. صراحه انا كنفضل يكون مات على انه يكون بريو. وكيجي كيف ما قلت لكم جوج الوان الكحل، وهذا وجوجهم اهم نقطه هي انهم ما كيبقاوش فيهم لي زومبرانت بشكل اللي كبير. وهذا اللون اللي شفتو قدام ديال الهاتف بجوجهم فيهم بروتيكسيون جديده ديال كورنينغ غوريلا غلاس فيكتوس اللي سماوها، وهذه غتعطيكم مقاومه اكثر للصدمات الا مشات الله يسطح لكم الهاتف ديالكم. هاد لابارتي ديال الكاميرات راه ما بين اهم النقاط اللي غندوي عليهم، شي حاجه اللي خيال علمي. مي كيف ما كتلاحظوا البلاصه ديالهم بما ان لي كاباسيتي ديالهم طالعين، فراه خارج على التليفون. الا حطيتو على شي طابله غيبقى يتحرك، داكشي علاش من الافضل ديروا مثلا شي بوشيطه. كاين دي بوشيط واعرين، هذه مثلا اللي خديتها شوفوا الشكل ديالها كيفاش داير، حتى مثلا مشات طاح على البلاصه ديال الكاميرات، فهاد لا بوشيط غادي تبروتيجي لكم الهاتف ديالكم. وفي نفس الوقت غنبين لكم على واحد لاكسيسوار وبوشيط اخرى في الاخر ديال لا فيديو. كيف ما ولفتنا سامسونج في الشاشه ديال الهواتف ديالها، فراه ما كتخلي لينا ما نقول، يعني تجي تخيل شي حاجه سلبيه غتقول على الشاشه ديالها، راه ما يمكنش. انا صراحه ديما كنقولها في لي فيديو ديال لا سيري اس سون نوت، بالنسبه لي انا شخصيا ما بين احسن الشاشات اللي كاينين في السوق. ليكرون ديناميك اموليد 2 اكس 6.8 بوس انفينيتي او ديسبلاي، لا كاليتي ما تفكروا لي اتش دي فول اتش دي، دبل كواد اتش دي بلس. والحاجه اللي واعره هو ان التردد ديال الشاشه 120 هرتز. والنقطه اللي زادوها هذه المره ولا ديفلوباوها في هذا الاس 21 الترا هو انه 120 هرتز كانت كتستعمل في الفول اتش دي بلس، دابا تقدروا تستعملوها حتى في الدبل كواد اتش دي بلس، وهي ادابتاتيف، يعني كتماشى على حسب نتوما الاستعمال ديالكم. الا كنتو في شي حاجه ما كتخصهاش لي هرتز طالعين، فراه كتنقص لي هرتز باش ايكونوميزي لكم البطاريه. اما الا كنتو في واحد مثلا في لي بارامتر ولا في انستغرام ولا في تيك توك، التردد كيطلع باش يعطيكم واحد الاحساس اللي سموث في الشاشه ديالكم. وقبل ما ندوزو للكاميرا ديال الاس 21 الترا، نقول لكم علاش هادو وحوش، علاش هاد الاس 21 الترا واحد ديال بصح في السوق. فلي سبيكس فيه 12 جيجا في الرام، فيه 256 جيجا ديال ستوكاج. عرفوا بانه كاين ثلاثه ديال لي فيرسيون، 128 256 و 512. يعني واحد النقطه اللي سلبيه هي انها ما تقدروش تزيدوا كارت ميكرو اس دي، يعني غتقدروا تستعملوا داك ستوكاج اللي فيه. مي انا شخصيا دابا هذا فيه 256، التليفون ديالي اغلبيه فيهم 256، مي راه ما عمرني ما وصلت ليها. عمرني ما عمرت هاد لا كاباسيتي كامل. بروسيسور جديد ديال سامسونج اللي هو الاكزينوس 2100 اللي فيه 5 نانومتر. الوقيته ديال التيست ديالي دابا تقريبا شي اسبوع،
لاحظت الفرق كاين في الاستجابه، يعني في التليفون كيستجيب اكثر ناحيه ديال لي جور ما ندويوش مثلا بابجي في الاتش دي ار اخر كاباسيتي غرافيزم طالع بها التليفون ما غتلقاو فيه حتى شي مشكل، ما كاينش حاجه سميتها لي بوغ. وحتى من ناحيه ديال التريتمون ديال لي دوني في الهاتف كعامه غتلاحظوا الفرق بهذا الاكزينوس 2100. لا سوركوش ديال وان يو اي 3.1 داروا فيها لمسات اللي زوينين صراحه من ناحيه ديال لابار ديال لي منيو، من ناحيه ديال لي راكورسي، وحتى من الكستوميزاسيون، يعني تقدروا تكستوميزيو الهاتف ديالكم. ما ندخلوش في هاد لي ديتاي في هاد لا فيديو باش ما نطواش، مي عرفوا كو راه كاين كونت تيك توك اللي وليت كنبوستي فيه بزاف، و دي سبيكس دي راكورسي ديال الاس 21 الترا غادي نبارطاجيهم فيه، لا فامي فيه غادا تما وكتكبر. فنخلي لكم اللين في لا ديسكريبسيون تحت، تابعوني فيه وكتبوا لي في لي كومونتير بانكم جيتوا من لا فيديو ديال يوتيوب. الكابتور ديال لومبرانت هاد المره كبروه، هذه شي حاجه اللي مزيانه. ملي نحطوا مثلا الصبع ديالنا في بلاصه ديال لومبرانت واخا يكون ديكالي شويه فراه يقدر يديبلوكا الهاتف وبشكل اللي سهل كيف ما كتلاحظوا. حتى بالنسبه للبطاريه بما انه الالترا يعني اكبر واحد في لا سيري اس، فالبطاريه فيه حتى هي كبيره، فيها 5000 ملي امبير من 0 ل 50% في 30 دقيقه. الفاست شارج كتوصل ل 25 واط، غير انه النقطه اللي خاصكم تخليو في بالكم كل البواطه كيف ما لاحظتوا ما فيهاش شارجور. يعني الناس اللي ما عندهمش شي سيري مثلا ديال نوت ولا اس الشارجور القديم ديال سامسونج، فخاصكم لابد تشريو هذا ديال 25 واط باش يشارجي لكم بالفاست شارج. لي سبيكس اخرين اللي كيف ما قلت لكم غنبارطاجي معكم في تيك توك، وايرلس باور شير، يعني كتشارجيو دي برودوي اخرين بلا سلك بلا والو، اي بي 68 كومباتيبيليتي اس بين، يعني انه هذا هو الغازيت اللي بغيت نوريكم. هذه عباره عن بوشيت منين كتركبوها في الهاتف ديالكم اس 21 الترا فيها بلاصه ديال ستيلو، يعني كتقدروا تستعملوا ستيلو بحال عندكم نوت 20 ديال سامسونج. يعني الناس اللي غايبغيو دي كاباسيتي جداد، دي كاميرا ديفلوبي وفي نفس الوقت عزيز عليهم الاس بي، فهذا هو الحل. يعني هاد لابوشيت غادي تفيدكم وغتبغيو تاخذوها مع الاس 21 الترا. اجيو دابا ندويو على الكاميرات. الكاميرا اساسيه 108 ميجا بكسل، ما ندخلش لكم في لي ديتاي ديال لي ديتاي، مي عرفوا كون عندكم هنايا شي حاجه اللي ديفلوبي بشكل اللي كبير. عندكم الالترا وايد حتى هي اللي فيها 12 ميجا بكسل، عندكم جوج عدسات ديال التليفوتو ديال الزوم، يعني وحده فيها تتزومي 3 المرات فيها 10 ميجا بكسل، وواحد بيريسكوب كيزومي 10 المرات وحتى هي فيها 10 ميجا بكسل. يعني تقدروا ديروا جوج ديال الانواع ديال لي زوم وبلا ما طيح لكم لا كاليتي. هذه حاجه اللي زوينه. هاد خليو في بالكم كاين واحد الاوبجيكتيف صغير، ماشي اوبجيكتيف، هو عباره عن لازر اوتو فوكس. هذا غيضمن لكم اوتو فوكس اللي سريع ومضبوط على مثلا اي حاجه صورتوها مقارنه مع هواتف اللي ما فيهمش هاد لا تكنولوجيا. هاد اوعر النقطه اللي بزاف يقدروا يقولوا لا ما عندنا ما نديروا بها. منين غيطيح بيديكم هاتف اللي كيقدر يزومي 100 مره، ديك الساعه تبداو تفكروا في شي ابداع، حتى تصاور تشدوهم من البعيد. عطيكم واحد ليفي ديال شي واحد الفوتوغراف اللي برو يزومي كيف ما قلت لكم 10 المرات بلا ما طيح لا كاليتي، ويقدر يزومي حتى 30 مره بالابغيد، يعني كتبقى كاليتي اللي مقبوله. هاد كتوصلوا ل 100% 100 مره الزوم، وهذه كتعطيكم صراحه بعد اللي بعيد، يعني تصاور اللي بعاد وكتشدهم واخا كاليتي ما كتكونش بطبيعه الحال بحال الاخرين، مي راه اوبسيون اللي خطيره. هاد المره هاد النقطه ديال الزوم شنو ديفلوباو في هاد لا سيري جديده، هو انه كتولي ستابيليزي اكثر. يعني منين كتبغيو تصوروا شي حاجه مزوميه كيقدر يلوكي لكم داك لوبجي اللي بغيتو تزومي عليه، وكتبقى ليماج ستابيليزي باش تقدروا تصوروا بزوم ديال 100 مره. هاد لا فيديو اللي صراحه خصنا نديرو عليها هذه فيديو بوحدها، ريفيو بوحدها باش ندوي لكم على لا فيديو لا كاليتي ديالها. جينا نقدروا نصوروا به شي فيديو ونقولها لكم فلاشين اجي نسولو كيوصل للويكا ب 24 ايماج باغ سكوند. هادي كتشوفوا هاد الفيديو دابا راه مصور بالويكا، مي في التريتمون غتخرج بال4K، حيت كنلوح لي فيديو بال4K. ان شاء الله شي نهار كما قلت لكم غنوجد لكم فيديو اللي خارجه هي اصلا ويكا، مي خاصكم لابد شي تلفاز ويكا باش تقدروا تشوفوا لا كاليتي اللي كيصور اس 21 الترا. تقدروا عاوتاني تصوروا بال4K ب 60 ايماج باغ سكوند، في نفس الوقت تقدروا تزوميو في لا فيديو. هذه صراحه نقطه اللي عجبتني وبشكل اللي كيبغيو نتوما الراي ديالكم عليها في لي كومونتير. وزيد بزاف ديال الحوايج نقدروا ندويو عليهم، ونقدروا نمشيو حتى نص ساعه 40 دقيقه ونديروا فيديو باش نجبدوا لي سبيك ديالو كاملين. مي هادشي اهم حوايج اللي بغيت نبارطاجي معكم هما هادو. الثمن ديالو كيدير بحال دابا هاد لا فيرسون ديال 256 كدير 13490 درهم، وانا بالنسبه ليا كمارك اللي معروفه عالميا وهاد لا كاليتي فراه يستاهلها 100%. قولوا الراي ديالكم على هاد لا سيري كامله اللي جبت لكم، على لي بوشيت لي تكنولوجي في لي كومونتير. وصلوا لا فيديو لاكبر عدد ممكن ديال لي جيم، ان شاء الله 10000 لايك 20000 لايك، علاش لا. تلاقاو ان شاء الله فيديو جاي قريبا. السلام عليكم.